السلام عليكم المشاهدين ديالنا داخل المغرب وخارج المغرب. نتمنىكم تكونوا على خير وبخير وما ناقصكم حتى خير. اللي شاف البرمة قال السفه. انتم اخوتي المشاهدين، اليوم غنحضروا معكم السفه. جيت لقيت الاخت ديالي دارتها تفور، قلت لها خليتيني نشاركها مع المشاهدين، قالت لي ماشي مشكل. ها هي خوتي الطريقة العادية، كلشي تبارك الله حادق، المشاهدين ديالنا كيعرفوا، غير كنشاركوا معكم الطريقة ديالنا خوتي. درنا السفه هنايا شي كيلو عندنا ديال السفه، درنا له الزيت كتفزقوه شوية الزيت صافي، كتردوه يتفور بالطريقة العادية. من بعد ان شاء الله نشاركوا معكم المراحل اللي غادي نديروا واحد الطريقة كطيب دغيا دغيا، جوج تفويرات كتكون واجدة. المشاهدين ديالنا درنا اللوز يتسلق باش نقليوه باش نزوقوا به السفه ديالنا اخوتي المشاهدين. السفه ديالنا هي كطيب التفويره الاولى، الزبيب ديالنا هو فزقناه باش تحيد منه داك الغبرة وداك الشيء. في نفس الوقت ملي كديروا في التفويره الثانية دغيا كيطيب. هانتوما المشاهدين ديالنا درنا المطايب، داك الماء اللي فورنا به خليناه هنايا عليها، وغادي نخليها شي شوية تشرب، عاد ديك الساعة ان شاء الله نردوها في البرمة ديالنا. هانتوما خوتي راه شربات، هانتوما كيبان لكم المطايب، هي تبارك الله ما شاء الله. راه هكا خوتي جوج تفويرات صافي تاكلوها. الله يعطي الصحة للمعلمه ديالنا اللي طيبات الدجاج. هانتوما خوتي كتجي تبارك الله مفروزه حبه حبه، وجوج تفويرات كتكون واجدة، طريقه ساهله ودغيا كتوجد. نتوما المشاهدين درنا شوية ديال الزبدة، كنحلو داك السفه ديالنا، نتوما جاية مفوره ورطبه ما شاء الله، وكتجي مفروزه حبه على اختها. دابا غادي نديرو لها داك الزبيده باش شفتها، درنا شوية د المليحه باش كنصحوا الذوق. ان شاء الله غادي نديروها في البرمة تفور، ان شاء الله من نحطوها في طبق التقديم نشاركوها معكم المشاهدين ديالنا. نتمنىكم تقبلوا علينا وتدعمونا وتبارطاجيو الفيديوهات ديالنا، الله يوقف معكم. اللي ما مشتركش يفعل زر الجرس باش اي فيديو حطينا الجديد اخوتي يوصلكم. المشاهدين ديالنا اللوز ديال السفه هو تسلق، دابا كنقيوه باش ان شاء الله غادي نقليوه. فاش نقليوه غادي نزوقوا به السفه ديالنا. كاين اخوتي اللوز ثمن زليفه هكا ديال اللوز، حنا عندنا كيلو ديالها درنا زليفه ديال اللوز. اللي عنده السفه قليله يدير كويس ديال اللوز، كل واحد على حسب عدد الاشخاص وشحال عنده ديال الافراد في الدار. هانتوما المشاهدين ديالنا درنا الزبيب ديالنا التفويره الثانية، هانتوما ما شاء الله كي كتجيب داك المطايب كتجي طايبه وحبه مفروزه على اختها، ما كتعجن ما حتى شي حاجة. نتوما درنا داك الزبيب، قيمت واحد كاس ديال العنبه ديال الزبيب مغسول مزيان ومستقطر، وبالتالي درناه مع السفه ديالنا. دابا غادي تفور التفويره الثانية ان شاء الله صافي، وغادي نطفيو عليها ان شاء الله. من نقدموها نشاركوها معكم المشاهدين. هانتوما المشاهدين ديالنا اللوز كيتقلى من بعد ما سلقناه، نقيته خليته شي شوية يستقطر من الماء صافي، درتو في الزيت باردة، ما ديروش اخوتي المشاهدين زيت سخونة كيتحرق اللوز وما كيطيبش على خاطره، حيت دغيا كيطلع فيه الحموريه. هكا حسن كيتحمر دغيا دغيا كيطيب على خاطره. المشاهدين ديالنا السفه ديالنا بعد ما طابت، داك الزبيب حتى هو طاب فيها. نتوما اخوتي كتجي حبه على حبه مفروزه، واخا كنديروا لها داك المطايب زعما ما كتعجن ما والو، زعما الطريقة مضمونه وناجحة 100%. خصكم اخوتي تكون السفه تكون زوينة، تكون نوعية جيدة. هانتوما اخوتي كندريسيو دابا السفه ديالنا، كنصوبوها في ال moule ديال الكيك. درت فرشه بفرشه، درت في الاول شي شوية ديال اللوز مهرمش، ها هو هرمشناه واللي غادي نزوقو به. هي زادت شي شوية ديال اللوز من الفوق. اللوز ديالنا مقلي ومهرمش. اخوتي المشاهدين من نديروها في الطبسيل نقدموها معاكم. هانتوما المشاهدين ديالنا السفه طابت وجات زوينة وقدمناها بهذا الشكل هذا، كتجي لذيذة. وحبه مفروزه على اختها، ما كتعجن ما حتى شي حاجة اخوتي، واخا ديروا لها المطايب. يعني الوصفة مجربه 100%. نتمنىكم تقبلوا علينا وتدعمونا وتبارطاجيو الفيديو ديالنا، واللي ما مشتركش اخوتي يشترك معنا. ونتمنىكم تقبلوا علينا وتشجعونا اخوتي، راه بالدعم ديالكم باش غنستمروا. مع السلامة اخوتي.